انا هنا. والله بص يا صديقي، واي حد ما كان نيكولا تسلا كان زمانه عايش دلوقتي بيتنغنغ في فلوس ارباحه، وبالذات بعد ما كسب حرب طيارات اللي خلى العالم كله يختار طريق واحد للطاقة وهو التيار المتردد. ولكن نقدر نقول ان نيكولا تسلا كان زمنه بيبتدي، شرارة نيكولا تسلا ما انطفتش. زي ما النجاح شيء نسبي من شخص لآخر، نجاح نيكولا تسلا ما كانش في الفلوس خالص، بالعكس نجاح نيكولا تسلا في الاختراع والابتكار. أهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج سلطان المهندسين. بص يا صديقي، هو بعد ما قدر يقنع العالم كله إن التيار المتردد هو المستقبل، أبواب الشهرة والفرص اتفتحت قدامه على وسعها، وبدأت الشركات الكبرى تجري وراه علشان يشتغلوا مع بعض. وأول مشروع ضخم ليه كان مع الصناعي الأمريكي جورج ويستنج هاوس. الراجل ده شاف فيه مش مجرد مخترع، الراجل ده شاف عبقري فعلا هيغير العالم. وهنا اشترى حقوق اختراعاته وبدأوا يشتغلوا سوا على مشروع ضخم، وهو توليد الطاقة الكهربائية من شلالات نياجرا. وده كان أول مشروع يستخدم التيار المتردد لتغذية مدينة كاملة. أقول لك يا صديقي إن المشروع ده بيعتمد على الطاقة الكهرومائية، حيث يتم تحويل المياه عبر أنفاق وسدود، ثم تضرب هذه المياه التوربينات والمولدات لتوليد الكهرباء. خليني بقى أقول لك يا صديقي إن المشروع ده كان بمثابة إعلان رسمي إن نيكولا تسلا انتصر، مش علميا، لأ، ده انتصر عن العالم كله بفكره، وإن هو قدر يخلي العالم كله يختار طريق واحد للطاقة. كوباية الشاي بتاعتك بقى يا صديقي، ويلا بينا نكمل. سنة 1891 يا صديقي اخترع تسلا جهاز بسيط ولكنه عبقري في التأثير، جهاز يقدر يحول الكهرباء العادية لطاقة ضخمة بتولد جهد عالي جدا. يعني ممكن يمسك لمبة في ايده وايد من غير سلك اصلا، ونقدر نقول ان هو اول واحد ينقل الكهرباء في الهواء. بص بقى يا صديقي، الانجاز اللي جاي ده في لفة حبتين. يعني الناس كانت مقتنعة ان ماركوني هو اللي اخترع الراديو، ولكن الحقيقة ان نيكولا تسلا سبق. نيكولا تسلا سنة 1893 قدم تجربة بأنه بيبعت إشارات الراديو، ولكن قبل ما يسجل براءة اختراع، ماركوني خد الفكرة ونفذها. وبعد موت نيكولا تسلا ب40 سنة المحكمة ادت براءة اختراع لنيكولا تسلا. تالت حاجة معنا يا صديقي وهي المحركات، وإن تسلا هو السبب في وجود الاي سي موتور. الاي سي موتور ده هو محرك بيحول التيار المتردد إلى طاقة حركية، وده موجود عندنا في الثلاجات والغسالات. يعني تقدر تقول إن هو اللي حاطط حجر الأساس من أكتر من 100 سنة. رابعا بقى صديقي، تسلا سنة 1898 عمل عرض في نيويورك، قدم فيه قارب بيتحكم فيه بالريموت الكنترول. الناس كانوا مفكرينه ساحر، ولكنه أول واحد يبعت إشارات راديو ويتحكم بيها بالريموت الكنترول. خامسا، وركز معايا بقى يا صديقي في الإنجاز ده. الإنجاز ده كان سابق عصره بسنين، وده اللي خلى شركات كتيرة خافت تستثمر فيه. عايز أقولك إن الإنجاز ده كان ممكن هيخسر شركات كبيرة جدا لو كان اشتغل. الإنجاز ده هو برج وارتن كاف. هو كان عايز يخلي البرج ده يوزع طاقة كهربائية للناس كلها من خلال الهواء، بدون أسلاك وبدون فيش. والله بص يا صديقي، واحد زي نيكولا تسلا ده النجاح بالنسبة له مكانش فلوس ومجد وشهرة. النجاح بالنسبة له إنه إزاي يبتكر ويخترع ويساعد الناس في الحاضر وفي المستقبل. يعني عايز أقولك إن الراجل ده كان بيفكر لمئات السنين القادمة، تمام. وزي ما الراجل ده فكر كده، في برضه ابتكارات واختراعات ما نفعتش ومفيش ناس مولتها بسبب ان هي كانت سابقه عصرها، ودي فعلا مشكله. ولو دخلت ودورت في عالم البيزنس هتعرف ان دي مشكله. ممكن يكون الاختراع حاجه كرييتيف بس مش وقتها، مش هتنفع، ما ينفعش يتعمل دلوقتي، هي هتنفع بعدين. وعايز اقول لك كمان ان في ناس كتيره بتحاول تهدم فيك، بجد بتحاول تهدم. هي طول ما هي فوق السوق فهي مش عايزاك تنجح، عشان فكرتك احتمال تخسرهم، واحتمال كمان تقفل لهم شركاتهم، فهم هيحاولوا يحاربوا فيك بكل الطرق. يعني زي تسلا مثلا، في حاجات كتيرة قوي وأوراق كتيرة اختفت بعد موته. زي برضو ما في ناس كتيرة بتحاول تسرق أفكارك، زي بعد 40 سنة من موت تسلا المحكمة حكمت له براءة اختراع الراديو. وهنا صديقي نقدر نقول إن تسلا رغم العذاب والحروب اللي شافها والفقر اللي شافه، بس كان دايما بيبتكر. وما تنسوش، كان معاكم سلطان المهندسين، نحفر في الماضي علشان نبني المستقبل.